بالمحتوى التدريبي مبلشين نحكي بالمفهوم الفوتوغرافي، بكيف بلش أول فكرة من ثقب بجدار بغرفة مظلمة، كيف عم تنطبع الصورة، لا كيف نقدر نخرج صورة ونعالجها على برامج المعالجة. عمليا نحن التكثيف اكثر او التركيز اكثر هو على كاميرات الدي اس ال ار، يعني هي كاميرات الديجيتال الاحترافيه الجديده، لانه هي المتداوله حاليا بين ايدينا، واللي هي تقريبا اسهل من استخدام الافلام النيجاتيف وهي القصص. عم نحكي على كل التفاصيل، على كل الاجزاء. قسمنا انواع الكاميرات من حيث الجوده، من حيث النوع، من حيث سواء هي احترافيه ولا غير احترافيه، حكينا عنهم كلياتهم بالتفصيل. وصلنا حكينا عن كاميرات النيجاتيف وكيف نشأت طبعا، حتى وصلنا للدي اس ال ار اللي هي بدنا نكمل عليها كل الورشه. وصلنا على الدي اس ال ار، بلشنا نحكي عن اهم شيء فيها اللي هو الحساس، اللي هو بدل النيجاتيف بالكاميرات السابقه. واستمرينا بعدين بشيء الاساسي اللي هو مفهوم الفوتوغرافي، اللي هو مثلث التعريض، اللي هو له علاقه بالايزو، بفتحه العدسه، بسرعه الغالق. طبعا نحن فصلناهم كلياتهم، عملنا تمارين عليهم كلياتهم ضمن الورشه. وفي تمارين دائما كل يوم عم بتصير مستمره، او وظائف عم تتنعطى لهدول الاشياء. في كمان عم بيكون في بعد مثلث التعريض بلشنا نشرح العدسات، انواعها، اشكالها، تصنيفاتها، اختلافاتها. طبعا شفنا كيف بيتم حتى تصنيع العدسه، شفنا مقاطع من تشريح العدسه لحتى نفهم كيف مفهوم الضوء وكيف عم بينتقل وينكسر الحزمه الضوئيه، كيف عم تتكسر بقلب هي الحدثه لحتى بتوصل وتنطبع على الحساس. فصلنا العدسات كتير منيح، كل رقم مكتوب عليها لشو دلالته، نعرف نقراهم تماما، نعرف استخداماتهم تماما، نعرف نميز بين كل عدسه وعدسه وايمت بستخدمها، شو مساوئ كل بعد بؤري او كل نوع عدسه ممكن نحن نستخدمه. بعدين بدنا نحكي بعمق الميدان اللي هو له علاقه حتما كمان بالعدسات، لهيك هو اجى بعدها، وفي تطبيقات عليه، في تمارين عليه. وبتكون تقريبا تكملت الصورة الكاملة بالنسبة له من حيث مثلث تعريض، عدسات، وعمق الميدان.